السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم اليوم فيديو جديد من فيديوهات لا فورماسيون ا ديستانس اون بيروتيك. إذا دائما مع برنامج وورد في التعامل مع النصوص. في هذا الجزء الثاني من الحصة الثامنة غادي نتعرفوا على لي زيسباس، الفراغات في النصوص. غادي نشوفوا شنو الفرق ما بين كل اسباس وكيفاش نقاد هاد لي زيسباس هاد. الوغ برومييرمون نتعرفوا على هاد الانواع هادو تيوريكمون، وعاد ندوزو لا بارتي الثانيه من الفيديو اللي غادي نشوفوا فيها لا بارتي براتيك. اول نوع من الفراغات كنلقاو ما يسمى بلي غوتري. دونك قبل ما نشوف شنو هو الغوتري، كل دوكيمون وورد كنلقاو فيه ما يسمى بلي مارش، واللي غادي نزيدو انسيستيو عليه واللي غادي نتعرفوا عليه بشكل اكثر في الحصه ديال لا ميز اون باج. شنو هما هاد لي مارش هادو؟ هو منين كيبدا ليا لا ليني وفين كيسالي هاد لا لين هاد، حيت حنا كنعرفوا بان الوورد اوتوماتيكمون وانا كنكتب مثلا واحد لا ليني اون فوا كيوصل لواحد البلاصه مثلا في الدوكيمون ولا في الباج كيرجع اوتوماتيكمون لدوزيام ليني. اذا هنا كيكون وصل ما يسمى بلي مارش. سي بون تري بيان. الوغ شنو هو هاد الغوتري هذا؟ الغوتري هو داك ليسباس، داك الفراغ اللي ما بين المارش والتكست ديالي. هو في الاصل ما كيكونش هذاك داك ليسباس، وانما كنزيدوه حنا يا اما باش نتير لاتونسيون لهاد الباراغراف هادي، ولا باش نزيد واحد لوبجي في هذاك المكان هذا. شحال من واحد هنا كيستعمل اسباس، لو بوطون اسباس، وهنا هذا اشكال، هذا خطا. ما كنستعملوش لو بوطون اسباس في هذه الحاله هذه، وانما كنستعملوا ما يسمى بالغوتري، واللي فيه جوج ديال الانواع. كاين الغوتري الاولاني اللي هو الغوتري اغوش اللي كيكون على اليسار ديال الباراغراف، وكاين الغوتري الثاني اللي هو الغوتري ادروات اللي كيكون على اليمين ديال الباراغراف. سي بون. هاد لي غوتري هادو منين نقدروا نصاوبوهم؟ كاين بليزيور ميثود، ولي ميثود لي بلوز يوتيليزون هي اللي كنلقاوها في لاكوي جروب باراغراف، واللي غادي نشوفوها كذلك في لونغلي ميزون باج الجروب باراغراف. طبيعه الحال هذه ماشي غير الطرق اللي غادي نشوفوهم، وانما كاين حتى الطريقه ديال لا ريغل. اذا هنا الا رديتو البال فوق الدوكيمون ديما كنلقاو واحد لا ريغل هنايا واللي كتحدد ليا كذلك لي مارش. هاد لي زيكون هادو اللي عندنا هنايا حتى هما ممكن انني نستعملهم باش نقاد الغوتري. الوغ كيفاش نقادو الغوتري؟ غراس ا سيت ريغل او بيان ا لا ريغل. الوغ قلنا كنلقاو فيها هاد لي زيكون هادو الصغار. هاد ليكون هادي خاصني نعرف كيفاش نتعامل معاها. الا استعملت الجزء العلوي ديال هاد لايكون هادي، فهاد الحاله هادي كنقدر انني نصاوب الغوتري دو بروميير ليني، يعني كنقدر نحرك غير البروميير ليني دو شاك باراغراف. الا كليكيت ولا جليسيت انطلاقا من الريكتونغل في الاسفل ديال الايقونه كيعطينا لنا الغوتري غوش، واللي هو كنحركو فيه الباراغراف كامله من اليسار. الا استعملت طبيعه الحال الايقونه الثانيه اللي كتواجد على اليمين، في هذه الحاله هذه طبيعه الحال غادي نقادو الغوتري ادروات اللي غادي يحرك ليا الباراغراف من اليمين اليسار. طيب بيان، هذا فيما يخص الغوتري، واللي غادي نزيدو نتعرفوا عليه اكثر في لابارتي براتيك من هذا الفيديو هذا ان شاء الله. دوزيام تيب دي زيسباس هو ما يسمى بليسباسمون. الوغ شنو كنقصدو بليسباسمون؟ ليسباسمون هو داك ليسباس اللي كيكون ما بين لي باراغراف. ملي كنقول لي باراغراف ماشي لي باراغراف اللي كنعرفوهم حنا كلاسيكمون في اللغه الفرنسيه، وانما عند الوورد. يعني كما قلت في شحال من فيديو وشحال من حصه، انني راه الا كليكيت مثلا ولا كتبت مثلا غير بوين ودرت اونطري، هنا في هذه الحاله هذه الوورد كيعرف بانني راه دزت للدوزيام باراغراف، يعني كيعتبر بان داك البوين راه هي البروميير باراغراف. سي بون. الوغ هذاك ليسباس ما بين هاد لي باراغراف هادو كيتسمى اسباسمون. علاش كنركزوا على هاد السميات هادو؟ راه سي سامبل انني نخدم بلي زيكون بالايقونات بلا ما نعرف السميات، ولكن هنا ملي كنولي نعرف الفرق ما بين هاد الاسماء هادو، هنا بالضبط كنعرف راسي شنو باغي ندير بالنسبه لهاد النص ديالي. الوغ ليسباسمون فيه حتى هو جوج ديال الانواع. كل باراغراف عندها ليسباسمون افون، يعني قبل منها واحد الفراغ قبل من الباراغراف، وعندها كذلك اسباسمون ابري. كيفاش كنقادو هاد ليسباسمون هذا؟ طبيعه الحال هو كاين بليزيور ميثود، ولكن الميثود اللي غادي نستعملوها بشكل كلاسيكي واللي كتستعمل بشكل كثير
غادي نشوفوها في الميزون باج الجروب بطبيعة الحال باراغراف. مزيان. النوع الثالث من لي زيسباس وهو لانترليني. لانترليني شنو هو هاد لانترليني؟ هو في الميم باراغراف كنلاحظوا بان ليسباس ولا الفراغات ما بين لي ليني ماشي بحالو بحال لي زوطخ باراغراف، وفي هاد الحاله هادي كنهضروا على ما يسمى بلانترليني. هو داك الفراغ ما بين لي ليني، كيفاش نتحكم في هذاك الفراغ، كيفاش نزيد وننقص في الفراغ ما بين لي ليني ديال واحد الباراغراف سبيسيفيك، بحيث انني بحال اللي كنتيغ لاتونسيون لهذيك الباراغراف ولا كتسهل القراءه ديال هذاك النص في ديك الباراغراف هذا، واللي غادي نلقاوه بطبيعه الحال في لاكوي جروب باراغراف. الوغ هذا معلومات اوليه على هاد لي زيسباس هادو. ناخذ واحد المثال في واحد النص باش نخدموا عليه ونشوفوا الطريقه كيفاش نخدموا شاك اسباس من بين هاد ثلاثه ديال لي زيسباس. فوالا عندنا هاد النص هذا اللي غادي نخدموا عليه ونشوفوا فيه هاد لي زيسباس. الوغ قبل ما نبداو لي زيسباس اول حاجه نقادو النص ديالنا باش يبان عندنا من المارش جوسكا لا مارش، وهكا نقدر نتعامل معاه بشكل افضل. الوغ كنجي اليسار قلنا ديال النص وكنغليسي باش نسيليكسيوني النص، فوالا، وكنختارو لالينيومون باردون. الوغ كنمشي لونغلي اكوي جروب باراغراف كنختار جوستيفيي لالينيومون جوستيفيي. تري بيان، وهكا كنشوف بان النص بدا من المارش، او فوالا شوف الريغل هنايا بدا من المارش فيغ مارش دروات. تري بيان. الوغ نبداو بالغوتري. كيفاش نقادو الغوتري؟ اذا هنا باش نعرف انا الباراغراف الاولى مثلا كنجي هنا في اليسار ديالي وكندير دوبل كليك، هكا كنعرف البروميير باراغراف ولا لي باراغراف سيباري على لوتر باراغراف. كيف ما كنعرفوا حنايا الا سيليكسيوني كلشي اولا الا درنا دوبل كليك هكا كيسيليكسيوني الباراغراف. دونك الا درت دوبل كليك عاوتاني سيليكسيوني الباراغراف. دونك هنا الباراغراف هذه فيها دو لين. تري بيان. الا كنكليكي في هذا الباراغراف هذه مثلا سواء في الاول في الاخر ما كيهمش. هنا كنلقاو في لونغلي اكوي الجروب باراغراف كنلقاو الغوتري. فوالا كنلقاو هاد لي دو زوبسيون الخاصين بالغوتري. الاشكال ديال هاد لي زوبسيون هادو اش كيديروا؟ واحد كيزيد الغوتري، واحد كينقص الغوتري. لاحظ معايا هنا بطبيعه الحال ما يمكنش لي نزيد نقص هنايا حيت ديجا النص واصل عندي المارش ادغوات او بيان المارج غوش. الوغ كندير هنايا augmenter le retrait. فوالا فويي تري بيان. وهنا كنلاحظوا في الريغل حتى هاد الايقونه هادي ديال الغوتري كتحرك. تري بيان. ولا كنقص هنايا الغوتري فوالا حتى كنردو جوسكا لا مارش. مزيان. الاشكال ديال هاد الطريقه هادي هو انها ما كتعطيكش تحدد بالضبط شحال بغيتي من سنتيمتر في هاد الغوتري هذا. مزيان. اذا هذه الطريقه الاولى كيفاش نقادو الغوتري. الطريقه الثانيه واللي هي بلو بريسيزي اللي هي اني كنمشي للجروب او بيان لونغلي ميزون باج وكنجي للجروب باراغراف. ها هو شنو كنلقى هنايا؟ الغوتري كنلقى اغوش وكنلقى ادغوات. تري بيان. الطريقه الاولى فيها غير اغوش. هنا انا ملي كليكيت في هاد الباراغراف هادي ما كنضطرش انني نسيليكسيونيها، يكفي انني نكليكي كما قلنا. كنجي لاغوش وكنختار بالضبط شحال بغيت مثلا في هاد الغوتري هذا. باغ اكزومبل غنختارو 2 سنتيمتر. هنا سواء كتبتي 2 ولا كتبتي 2 اسباس سنتيمتر سي لا ميم شوز، كتكتب 2 كدير اونطري. فوالا. وهكا كنقدر انني مثلا نمشي حتى للباراغراف سويفونت مثلا هاد الباراغراف هادي وكنجي هنا كنختار 2 سنتيمتر. هنا في هذه الحاله هذه ما كنضطرش انني نبقى نقاد الباراغراف نشوف واش وصلات بحال البريمير باراغراف ولا لا. فوايي تري بيان. هكا كيولي عندي النص متناسق. نشوفو دوزيام باراغراف مثلا نعطيوها الغوتري ادغوات، نعطيوها حتى هي 2 سنتيمتر. الوغ 2 افيك اونطري. فوالا. وهاد الباراغراف هادي نحيدو هاديك 2 كندير ان سول كليك ردها زيرو كندير اوكي باش هكا كنحيد الغوتري. سي بون. هذا فيما يخص الغوتري الطريقه الثانيه. الطريقه الثالثه وهي انني كنستعملو ماذا؟ دونك ناخدو اون اوتر باراغراف مثلا الباراغراف هادي كنستعملو لا ريغل. اذا هنا كما كنلاحظوا بان هاد لي زيكون هادو ما تحركوش من بلايصهم، يعني بادين من لي مارش
من المارش غوش جوسكا لا مارش دروات. تري بيان. الوغ قلنا الا استعملنا الايقونه الاولى اش كيدير؟ كيحرك ليا فقط ماذا؟ البروميير ليني. فوايي تري بيان. ولكن الا استعملت الريكتونغل اللي عندنا في الاسفل هذا كيعطينا ماذا؟ كيعطينا الغوتري غوش. لاحظ معايا هنا معناه هذاك الغوتري غوش يعني كيحرك هذيك الباراغراف كامله كيعطيها نفس الغوتري. اما الا استعملت غير الايقونه او الجزء العلوي لهذه الايقونه هذه فهو كيحرك ليا ماذا؟ غير البروميير كيحرك ليا فقط غير البروميير ليني. تري بيان. اما فيما يخص الايقونه اللي على اليمين هذه كيحرك ليا الغوتري ادروات. تري بيان مزيان. وهكا شفنا لي ميثود لي بلي اوتيليزون باش نقادو لي غوتري. تري بيان. ماتنو نشوفو دوزيام تيب دي زيسباس اللي هو ليسباسمون. الوغ كيما قلنا ليسباسمون ما نقدرش انني نقادو من الجروب او بيان من لونغلي اكوي. بطبيعه الحال كاينه ميثود ولكن هذه من الافضل انني نمشي لميز اون باج. مثلا غادي نجي واحد الباراغراف تكون عندنا على الانتيريور دو تكست. مثلا هاد الباراغراف هادي باش يبان لينا ليسباسمون ديالها. اذا نكليكي في الباراغراف كنجي لميز اون باج الجروب باراغراف. هنا عندنا اسباسمون افون اسباسمون ابري. الوغ نستعملو هنا هاد لي فليش هادو بور اوغمونتي ليسباس. فوالا دونك هنا ليسباس اونتر سيت باراغراف اي الباراغراف اللي قبل منها. نشوفو الدوزيام او بيان الدوزيام اسباسمون اللي هو اسباسمون ابري افيك ميم ميثود. فوالا نخليو تا هو 12 بوان باش يبقى عندنا ميم اسباس. فوالا اذا هنا كما كنلاحظوا واخا كنكليكي هنا كتعطينيش انا ما كيخلينيش نكتب. على عكس بعض الناس كيديروا مثلا كيجي لهاد الباراغراف هادي باغ اكزومبل كيبقى يدير اونطري. بالنسبه للورد هنا كاين فراغ ما كاينش باراغراف. اما بالنسبه لهاد لا ميثود هادي اللي كيستعملوا بعض الاشخاص كيستعملوا اونطري، اذا في هاد الحاله هادي كيوليو دي باراغراف هنايا اللي ما مكتوب فيهم والو، فيهم غير دي زيسباس. وهذه طريقه خاطئه باش نقادو هاد لي زيسباسمون. تري بيان. هذا فيما يخص كذلك ليسباسمون. اخيرا عندنا لانترليني. الوغ لانترليني قلنا هو الفراغ ما بين لي ليني دو ميم باراغراف. مزيان. اذا هذا ما كنقادوش من لا ميزون باج وانما كنمشي لاكوي. تري بيان. نحيدو هذا الغوتري هذا نردوه بلاصتو. دونك ندير دي مينو لو غوتري. فوالا تري بيان. كيفاش نقادو دابا هاد لانترلين هذا؟ كنجي دائما الجروب باراغراف في لونغلي اكوي كنلقى هاد لايكون هادي اللي ديجا شفناها في لا بارتي تيوريك. الوغ ملي كتكليكي هنا كيعطيك دي زوبسيون او بيان دي بروبوزيسيون دي زانترلين اللي نقدروا نستعملوهم. فوايي تري بيان. لكن حنا الاشكال اللي كنلقاو هو اننا ما كنلقاش واحد العدد ولا واحد لانترلين اللي بغيتو انا بالضبط يكون عندي. تري بيان. الوغ انا الا بغيت نقاد واحد الغوتري بلو سبيسيفيك دونك هنا غادي نستعملو لا بواط باراغراف اللي كنا ديجا شفناها في الحصه السابقه ولا في الجزء الاول من هذه الحصه هذه واللي هي لا بواط ديالوج باراغراف. ملي كنجيبوها اذا سواء كنتي في لاكوي سواء كنتي في لا ميزون باج في الجروب باراغراف كتلقى هاد الفليش هذا. اذا سواء هنا في الميزون باج او بيان في لاكوي كتلقى هاد الفليش ديال الباراغراف كتكليكي عليه كيعطيك هاد لابواط هادي واللي ديجا هضرنا عليها بالنسبه لالينيومون و لورينتاسيون. تري بيان. قلت لكم لي زوطخ اوبسيون مازال نشوفهم ابري. هاد لابواط هادي كتجمع ليا هاد لي زيسباس كاملين. اذا كنلقاو الغوتري هو افون وهو ابري. كنلقى الا بغيت مثلا الغوتري ديال بروميير لين كتختار بروميير لين وكتعطيه شحال بالضبط بغيتي في هاد البروميير لين. مزيان. دابا حنا ما بغيناش هاد البروميير لين وكتلقاو ليسباسمون افون ولا ابري. تري بيان. هنا بالنسبه للغوتري هاد افون ابري راه افون هي غوش و ابري هي دروات. مزيان. ولا غوتري انفيرسي يعني العكس على حسب انت شنو بغيتي. هنا ليسباسمون كما قلنا عندنا ليسباسمون افون و ليسباسمون ابري وعندنا لانترلين. لانترلين ها هو كنلقاو هنا بالضبط شحال بغيتي. اذا الا بغينا مثلا 2,7 باغ اكزومبل كندير اوكي. فوالا دونك هذا هو لانترلين ما بين هاد لي دو ليني دو سيت باراغراف. فوايي. اذا هادو هما الطرق كيفاش نقادو لي زيسباس. دونك
dans un texte. إذا ما بقى لي غير نقول لكم أستودعكم الله إلى الحصة المقبلة إن شاء الله.